السلام عليكم، السلام عليكم. هذه صارت la suite على la première vidéo. الحيلة تغلب النية. راك تقول باللي بابا سالم باللي تحلف باللي ما عندكش les comptes، و la preuve باللي les comptes هادو، الحليف تاعك فوق القرآن تقول ما عندكش ال compte وما تسبيش الغاشي، و la vidéo نتاعك تهضر هكذاك، mais دوكا تقول مانيش فاهمك، والله ماني فاهمك. انت على بالك انت ماشي passé composé خو، passé complexé خو، والله العظيم غير passé complexé. المهم شوفوا الفيديو، شوفوا واحد الفيديو تاني، واش راك تقول؟ اسمع اسمع، النية تغلب الحيلة. نبدأ. أقسم بالله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العالم القابض الباسط الخفيض الرفيع المعيز المذل السامع الباصر الحكم العادل اللطيف الخبير الحليم العظيم، باللي ما عندي حتى pseudo إلا Algerian Scanner TV، بابا سالم 19 AT SOS Algérie et AT section 5 section 55 555 55 555، اللي انا واحد الشخص. وعلاها اكسيون 5 و 55 و 555؟ راه خاطر واحد الشخص واش دار لك؟ خلاكش بلوكاك. الشخص هذاك شكونو؟ كلهم ليدو، ما تحشمش ما تحشمش، كلهم. هذا بلوكاني ما عاود عاود، ما سمعناهاش. فتحت هذوك باش نكتب ال commentaire. ما سمعناهاش. 555، اللي انا واحد الشخص هذا بلوكاني ولهذا زدت فتحت هذوك باش نكتب ال commentaire ونسجل la page. تسمى بلوكاك. ونطلب هاد جماعة المنافقين هاد الكذابين باش يديروا كيف كيف، يحلفوا بلي راهم ماهمش يستعملوا les pseudos، بصح في الواقع هما اللي راهم يستعملوا في les pseudos، هما اللي يسبوا ويطيحوا ويقولوا باللي جماعة وهران راهم يطيحوا. ما ليناش تشوفوا باللي هادو راهم جماعة وريساب، روح برك روح. زادوا كذابين، هاي باينة، هاو البيان باللي راه Companies House، مسجلين عند ال Companies House، ماهوش مسجلين. خلينا مسجلين ماشي مسجلين، ما يهمنيش، يهمنيش. انا واش يهمني يا بابا سالم؟ شتا فيديو نتاعك هذه الاخرانية هذه، حكمت القران تقول بلي قران هكذا، حلفت حطيت يدك اليمنى، عشان نشوفوا فيها اليمنى، يدك حطيتها فوق القران، OK، وحلفت. déjà قبل ما تحط يدك فوق القران لازم تكون طاهر، فاهمني؟ هذه لازم، هذه قاعدة الناس قاع يعرفوها. طفل صغير 4 سنين تقول تحكيها له يقول لك لازم يديك تكون طاهر. معايا صح؟ حاجة لازم ما فهمتهاش في الفيديو نتاعك، الكتاب تاع القران داخل enveloppe، هذا مازال ما فهمتهاش. ما على باليش بعثوه لك par DHL ولا كما قال لي واحد، قال لي هذا الكتاب تاع بالك تاع ارغوس، ما فهمتش انا، ما فهمتش. القران ديروا داخل enveloppe، هذه ما فهمتهاش، هذه نحوس نفهمها. لو كان الناس يشوفوا la vidéo تاعك مليح مليح ما تنحيهاش، خليها. ما فهمتهاش، تخرج الكتاب تخرجوا من l'enveloppe وترجعوا l'enveloppe، ما فهمنيش. راح تبوستيه تبعثوه، راح تبعثوه السعودية باش يريكتيفيوه ولا ما غالطين فيه؟ واش ديكوفريت انت؟ على حسب العقلية نتاعك tellement مخبط في راسك تقول بالك هذا القران راهو a été modifié ولا ما باليش. فهمنا l'enveloppe هذيك البرية، الكتاب هذاك دخلوا القران دخلوا دخل، تقول القران ما على بالناش وشكون نملك كيف الاخر يبكي ما نعملوش، وانت يحط يدك فوق كتاب ما على بالناش وين عملنا قران ماشي قران. المهم فهمنا هذيك تاع l'enveloppe ما فهمتهاش وحده. و la deuxième، كان تشوف كي تحكم l'enveloppe هذيك، l'enveloppe هذيك فيها داخل الكتاب، ومن بعد زيد تجبد الكتاب، ما نحبش نعطيك les minutes ولا خلي الناس يشوفوه. زيد تجبد الكتاب، وبعد كي تجبد الكتاب هذاك تنفض يديك. حنا نفضو يدينا من حاجة خامجه، فهمني؟ كان ما على باليش انايا نرفد حاجة فيها الغبار، فيها الوسخ، فيها هذيك، واش ندير في يدي؟ ماشي هكذا، فهمت؟ ننفض يديا. بصح انت تنفض يديك في القران، هذه مازال ما فهمتهاش. فهمنا هنا رحم بابك، فهمنا هنا. على بالك انا والله راه تلفت لي، والله لا لا راهي تلفت لي. نروح معك غير بالعقل بعد. درنا فيديو فهمنا في l'enveloppe وفهمنا في نفيض اليدين هكذا، وراك في بالي. المهم انا جبت ربي ريبونديت لك و enough كما يقول الانجليزي. C'est suffisant، فهمني، راك في بالي خويا. واش راكي parce que كنزة؟ راني مسلم عليك، والله راني مسلم عليك، والله راني من نوض على 5 تاع الصباح يا princesse، رايح الخدمة، شعلت ال PC نشوف كش فيديو تاعك جديدة، على بالك والله غادي نشوف، متحمس نشوف الفيديو، نشوف فيديو تاعك. قلت لنا دوك نملو، ما كانش عندي الوقت نستناك، والله ما عندي الوقت نستناك يا princesse، كنت retard، حبيت يحوزوني من الخدمة ولا باكي 5 دقائق وانا retard، يضربوا التليفون اللي يدور راك، فهمتني؟ كنت نستنى في la suite، ما كان والو. دوك على بالك والله les vidéos نتاعك، والله نقولها لك، طاي طاي، ماشي قال نضربك الشيتا ولا تعرفي اللي دوخي direct، ما عنديش وين يقيل الزوج. والله غير دوكا كي شحال اسمه ال home، اسمه la page تاع اليوتيوب، الحاجة اللي نروح ليها نكليك عليك انت. انا رضوان سمحت فيه، فهمتي؟ رضوان سمحت فيه، والله غير كليكي عليك انت، شوف كاش ما كاين فيديو ولا اخر. والله غير قالت لي كنت عجبتني كي قلت لي كنت صايمه. تي يا princesse، تي صايمه، تاكلي تفطري على جرانه، تفطري على الحيلة الطلبانيه. ما تمسخريش، ما تمسخريش. كي تفطري اسمعي، كي تصومي بكي نهار كامل انت صايمه، تفطري على بالك طابله تكون مقرنه، فهمتي؟ هذه حريره، هذه شربه، هذا بوراك، فهمتي؟ هذه شلاضه، هذا قرعه limonade، ايه، باش تريكيبيري l'énergie، كيف فاهمه؟ انت تصومي على جرانه، الاخر ولا كابران، على بالك ما شتيش دار لي قالوا يا ربي يا ربي يا ويلي يا ويلي، هذا اللي قالوا، شتي دار لي قالوا صاي خلاص، ولا معروفة ولا معروف اليوتيوب، صاي الناس تعرفوا دوك خلاص. بصح يبقى دائما كابران، هذه زعما باش يطلع lieutenant ولا sous-lieutenant ولا capitaine ولا commandant، غير نساي يريح في الكابران. دار في ال décalogue الشافه الاسلامية وقال لكم يا جماعة سمحوا لي انا مسامحك، خلاص صاي عرفناك، صاي خلاص، ما تزيدش تحبنا وتقولنا يما وخالتي وبنت خالتي، خلاص صاي خلاص عرفناك، عرفنا ال pseudo تاعك، نعرفوك دوكا، شايفينك دوكا. من هنا نبعثوا لك les commentaires، وانت كنزه تبعثي لي commentaire حنين هكذا، ضربي له ضحكه، قولي له مسلم عليك، فاهمه؟ sinon سيد على باكي déclenché déclenché. المهم انا ما نطولش عليكم، OK بابا سالم، l'enveloppe والكتاب ونفيض اليدين هذه من بعد فهمنا فيها، رحم باباك، راني ما فاهم فيها والو. les menaces، كاش واحد اللي كان يميناسي في الغاشي كيما نتايا بالنساء بالرجال؟ انا هضرت مع النساء، هضرت معاهم، ماشي تقول انا نهضر parce que نحب نديرها في اليوتيوب ولا، هضرت معاهم، فهمني؟ شنو هو النساء هذوك تاع هذوك ماشي تاع مشاكل كيما انت، هذوك ما حبوش يكومبليكو les choses يا الحابس، فهمني؟ هضرت معاهم في سكايب وكانوا الشهود، وهضرت معاهم، تلاقيت معاهم وقصرت معاهم وحكاو لي عليك بلي t'es خطار انت يا بويا. اي السلام عليكم.